السلام عليكم، معكم كويلي. إذا كنت أول مرة تشوف قناتي فأنا أنزل قصص واقعية ومواضيع مثيرة اهتمام، فإذا كنت تحب هذا النوع من الفيديوهات لا تنسى تضغط على زر سبسكرايب الموجود تحت الفيديو وتفعل زر التنبيهات. يلا نبدأ. طبعا ادري ان هذه اطول قطعه قطعتها بالقناه، وادري الفتره الاخيره قطعاتي واجد، بس كلكم تعرفون شنو اللي مريت فيه بالفتره الاخيره من اشياء واجد، واعترف انا من النوع اللي يتاثر. انا مو من الشخصيات اللي موجوده بالسوشيال ميديا اللي تسمع الكلام او يصير عليها هجوم ويستانسون من هذا الهجوم لانهم صاروا ترند الكل يتكلم عنهم. انا مو من هذا النوع نهائيا، انا اتاثر وابدا ما احب اكون ترند وما اتمنى اكون ترند، لا بشيء زين ولا بشيء شين، نهائيا ما احب هذا الشيء. بس الثلاث اشهر اللي فاتوا كنت تحت ضغط كبير، واتوقع واجد من الناس لاحظوا هذا الشيء، فانا هذا الضغط يوترني، علشان كذي قطعاتي كانت واجد. بس ان شاء الله باذن الله بعد هذا الفيديو ما يكون في قطعات. بس خلونا من هذا وخلوني اتكلم لكم عن اللعبه الاستراتيجيه اللي جايبها لكم. اللعبه هذه اسمها تحدي الملوك. اللعبه فيها كل العناصر والمميزات اللي تخليها لعبه تكتيكيه حربيه، تبين لك مدى ذكائك العسكري. تبدا بهاللعبه في اختيار قائدك من مجموعه اسطوريه من الابطال والجنرالات اللي خلدهم التاريخ، مثل صلاح الدين والقيصر والكسندر. كل بطل وله تاثيره بالمعركه ويلعب دور مهم في تقويه جيشه ودعمه. هذا القائد ما يحكم الا المملكه، والمملكه فيها قلعتك اللي هي اساسا مركز قوتك. هني هدفك انك ترفع مستوى القلعه عشان تتوسع المملكه وتبني تحالفات مع جماعتك اصدقائك، وبهالطريقه تقضي على اعدائك وتحتل العرش. وبعد ما تحتل العرش تقدر ترفع علم بلدك او اي علم عندك. تحدي الملوك فيها حروب كثيره، وبهالفتره قاعدين يوزعون جوائز رهيبه اللي يفوز بهالحروب. قبل ما تحمل اللعبه تاكدوا من علامه الجوده اللي هي صوره الطماط من شركه طماطم. حرب المماليك اللي يشارك فيها اكثر من 1000 لاعب من 3 مماليك، يصير بينهم حروب وفي فائز وفي خسران. هذا غير الاحداث اللي قاعدين يشاركون فيها الكثير من جيمرز العرب. وحاب اعطيكم نصيحه، لا تنسون تطورون الاسد ومركز الابحاث اول ما ينفتحون داخل مملكتك، لان هالشيء راح يفرق معاك بالحرب ويعطونك مميزات تقوي فيها جيشك وتزيد موارده. مثل ما قلت لكم اللعبه فيها تفاصيل كثيره ورهيبه، فراح اعطيكم الحين كود اسمه كويلي نفس اسم قناتي. هالكود راح يسرع تطورك بالسيرفر، فاذا حاب تحمل لعبه تحدي الملوك راح تحصل رابطها تحت بالدسكربشن او عن طريق هذا الكود. فبس الحين خلونا نبدا بقصتنا اليوم. في مقاطعة بتلر الأمريكية، وتحديدا في عام 2012، تلقت شرطة المنطقة بلاغ من مرة كبيرة بالعمر تقول بهالبلاغ إن بنتها مفقودة وما لها أثر من فترة طويلة. تقول الأم إن آخر مرة شافت بنتها في تاريخ 4 يوليو من سنة 2004. راح تسألون تقول شلون قدمت البلاغ انها فاقده بنتها 2012 وهي اساسا فاقده بنتها من 2004؟ تخيلوا. ركزوا بتفاصيل القصه هذه لان راح تنصدمون واجد. المهم تكمل الام وتقول ان بهذاك التاريخ طلعت بنتها من البيت وما رجعت. الكل كان مصدوم وما يعرفون شنو السبب انتظار الام هالسنوات هذه كلها، وما بلغت على اختفاء بنتها الا بعد 8 سنوات. شيء محير. لكن على اي حال خلونا ناخذ نبذه سريعه عن حياتها. البنت المفقوده اسمها كيمبرلي كيسلر. انولدت كيمبرلي في احد احياء بنسلفانيا سنة 1968، وكان عمرها وقت اختفائها 36 سنة. تزوجت كيمبرلي أكثر من مرة وصارت أم لطفل واحد، لكن انفصلت وعاشت مع أمها. كيمبرلي كان عندها الكثير من الأصدقاء، رغم هذا ما كان في أي أحد من أصدقائها يعرف أي شيء عن اختفائها أو شنو اللي ممكن صار لها. مر وقت طويل، وبالعادة الأصدقاء والأهل يفقدون الأمل في العثور على المفقود، ويتوقعون أن إذا عثرنا على المفقود أو المفقودة أكيد راح نلقاها ميتة بعد هالوقت الطويل، خصوصا مع عدم وجود أدلة. المهم خلونا مع بعض نقدم الزمن ل 2018، الوقت اللي صارت فيه حادثة مشابهة في مدينة يولي الصغيرة. كانت تعيش وحدة اسمها جولين كامينغز. جولين تشتغل مصففة شعر في صالون تجميل. جولين أيضا كانت في عمر الثلاثينيات، كان عمرها 34 سنة، وكانت منفصلة عن زوجها وعندها 3 أطفال. في يوم السبت تاريخ 13 مايو من 2018 كان يوم عمل عادي بالنسبة لجولين، ما كان في أي شيء غريب. في هذا اليوم اتفقت جولين مع زوجها السابق إنها راح تقابله في اليوم اللي بعده عشان تاخذ أطفالها وتحتفل في عيد ميلادها مع عيد الأم، لأن كلهم كانوا بنفس الوقت. أنهت جولين عملها وطلعت من الصالون الساعة 5 العصر تقريبا، وكان هذا آخر خبر ممكن نسمع عن جولين لأن من بعده اختفت. المهم في اليوم اللي بعده كان من المفترض أنها تقابل زوجها السابق، لكن زوجها السابق كان ينتظرها وما جت، وظلت أمها تنتظرها وتحاول تتصل فيها لكن ما في أي إجابة. على طول راحت الأم وبلغت الشرطة، وهني بدأت الشرطة بالبحث والتحقيق. أول مكان توجهت للشرطة هو الصالون، لأن آخر مكان تواجدت فيه، وبدأوا التحقيق مع الموظفات. كان الكل متأثر باختفائها، شيء محزن لأن جولين فعلا كانت محبوبة في مكان عملها وما عندها مشاكل ولا عداوة مع أحد. حتى الأشخاص الغرباء اللي كانوا يجون الصالون كانوا يجون عند الصالون ويحطون ورد وبالونات كتقدير لجولين المفقودة
أثناء التحقيق عرفت الشرطة أن آخر شخص شاف جولين هو زميلتها في العمل جينيفر سايبرت، وبهالوقت كانت مديرة الصالون فيكي كانت قاعد تكلمها بالتلفون بوقت التحقيق. فيكي قالت حق جينيفر أن الشرطة موجودين يحتاجون أقوالك بخصوص جولين واختفائها، يعني مثل ما تعرفين أنت آخر شخص شاف جولين فأكيد عندك معلومات راح تفيدهم. جينيفر ردت على المديرة وقالت لها أنا آسفة بس أنا مسافرة خارج المدينة، ما راح أقدر أكون موجودة. الشيء الغريب هو سفر جينيفر بوقت مثل هذا، والأغرب هو ردها على أحد أفراد الشرطة لما حاول يتكلم معاها. قالت جينيفر إنها ما تقدر تتكلم لأن حبيبها السابق قاعد يطاردها وهو خبير بالبرمجيات وشخص خطير، فإذا اسمها ارتبط بالتحقيق راح يقدر يوصل لها ويأذيها. نقدر نقول إن الشرطة شوي ما اقتنعوا بكلامها، ولكن استمروا في البحث عن جولين وعن أي خيط ممكن يوصلهم لها. وبالفعل في تاريخ 16 مايو يعني بعد 3 أيام من اختفاء جولين عثرت الشرطة على سيارة جولين. كانت السيارة صارت عند أحد المواقف، بس للأسف جولين ما كانت موجودة فيها، وما كان في أي شيء غير اعتيادي بالسيارة، لا بصمات ولا دم ولا أي شيء. هني الشرطة بدأوا البحث المكثف حول هالمنطقة وبالغابات المحيطة فيها، ولحسن الحظ في كاميرات مراقبة صورت الوقت اللي صفطت فيه السيارة بهالمكان. التصوير كان يوم الأحد الساعة 1:17 دقيقة بالليل، يعني بعد اختفاء جولين. لما راجعوا الشرطة هالتسجيلات اتضح أن جولين كانت لابسة لبس أسود ومرت على محطة البنزين، شرت منها ماي ببطاقتها الائتمانية وبعدها صفطت بالمواقف ونزلت. وهني نكتشف أن اللي كانت بالسيارة مو جولين، لأن مثل ما نعرف جولين شعرها أشقر، لكن البنت اللي نزلت من السيارة كان شعرها أسود. وبالتدقيق على التسجيلات اتضح أنها البنت اللي نزلت من سيارة جولين هي جينيفر زميلتها في الصالون. الشرطة هنا على طول أخذت عنوان جينيفر من مديرة الصالون واتجهوا لبيتها، ولما وصلوا لبيتها اكتشفوا أن العنوان مزيف مو عنوان جينيفر. والجدير بالذكر أنه وقت التحقيق لما زعمت جينيفر أنها مسافرة هي أساسا وقتها كانت موجودة بمواقف في الصالون، لكن لما عرفت انه في تحقيق سحبت نفسها وانحاشت. هني نقدر نقول ان جينيفر قاعدة تحاول تخش شيء، وشيء جدا كبير. بدأت الشرطة تبحث عن جينيفر بكل مكان، وبعد جهد كبير حصلوها على بعد 3 مقاطعات وهي من خشب سيارتها اللي تعيش فيها اصلا لانه ما عندها بيت. على طول الشرطة هني القوا القبض على جينيفر، ولاحظوا المحققين ان في خدوش على وجهها وجروح عميقة. ولما نسألوها قالت لهم ان هذا حادث دراجة نارية، كانت راكبة دراجة نارية وصار حادث اصطدم وجهها في جذع شجرة، فهذا السبب للجروح اللي بوجهها. طبعا الجروح كانت واضحة بفعل فاعل، في شجار مو حادث، والشرطة كانوا يدرون بهذا الشيء. فهني الشرطة وجهوا تهمة لجينيفر واللي هي سرقة سيارة جولين، لكن ما قالوا لها عن الأشياء الثانية اللي اكتشفوها بالتحقيق. المهم خلونا مع بعض نرجع لليوم اللي راحوا فيه أفراد الشرطة للصالون. أثناء التحقيق كل شيء كان من الخارج عادي، إلى أن استخدمت الشرطة جهاز الليمانول اللي هو الجهاز اللي يكشف الدم بعد مسحه في مسرح الجريمة، وكشف الجهاز كميات كثيرة من الدم. في مسرح الجريمة يخص جولين وجينيفر، ورغم أن جينيفر مسحت الدم من مسرح الجريمة بكل براعة إلا أنها نسيت آثار الدم موجودة على حذائها، واللي تأكد الشرطة أن آثار الدم اللي موجودة على حذائها ترجع لجولين المفقودة. وكذلك اكتشفت الشرطة آثار من أظافر جولين في المخزن والكثير من الشعر، وهذا المخزن كان فيه أدوات التنظيف والمواد نفسها اللي استخدمت في إخفاء الجريمة. كان من الواضح أنه كان في معركة كبيرة صارت داخل الصالون، حتى أن الشرطة بعد اكتشافها لهالشيء عقدوا مؤتمر صحفي وقالوا فيه أن فقدوا الأمل في أنهم يلقون جولين حية، وأنها بالتأكيد ماتت من وراء الحادثة بعد كمية الدم اللي شافوها. Through our investigation, we have attained evidence which we are not releasing at this time, which leads us to believe Jolene is not alive. والشيء المرعب أكثر هو وصول الشرطة لتسجيل كاميرات المراقبة اللي تظهر فيها جينيفر وهي ترمي أكياس كبيرة في حاويات القمامة، ومن الواضح أن هالأكياس كانت حيل ثقيلة. وفي تسجيلات ثانية تظهر فيها جينيفر بالسوبر ماركت وهي تشتري هالأكياس القمامة بمقاسات كبيرة، وتشتري كذلك سكين كهربائية أو منشار كهربائي وزجاجة من الأمونيا. إذا ربطنا كل هالخيوط مع بعض راح نفهم أن جينيفر اشترت هالأشياء لأنها كانت تخطط لجريمة، وكذلك تخطط أنها بعد ما تسوي هالجريمة
انها شلون تتخلص من آثار الجريمة. الشرطة كانوا محتاجين الكثير والكثير من الأدلة عشان يثبتون التهمة على جينيفر. راح تقولون بعد كل هالأدلة ما قدروا يثبتون عليها؟ ما قدروا لأن كلنا نعرف المقولة الأجنبية اللي تقول بدون جثة ما في جريمة، فهذا بالفعل اللي صار. كل الأدلة تشير على أن جينيفر اغتالت جولين، لكن وين جثة جولين؟ مو موجودة، مفقودة، فبدون جثة ما في جريمة، وكذلك راح تعتبر جولين مفقودة وليست مقتولة. يعني الحين نقدر نقول أن المجرمة والمسؤولة عن هالجريمة هي جينيفر، لكن أحب أقول لكم خطأ. البنت اللي قاعدين نتكلم عنها والمسؤولة عن كل هاللي صار هي في الحقيقة البنت المفقودة اللي تكلمنا عنها بداية القصة، كيمبرلي كيسلر، البنت اللي مفقودة من 2004 وأمها قدمت بلاغ عنها 2012. شفتوا هالبنت هذه؟ هي نفسها اللي سوت هالجريمة هذه كلها. شلون؟ بعد اعتقال المجرمة اكتشف المحققين ان البنت اللي اسمها جينيفر سايبرت هو مجرد اسم مستعار، وان هالاسم في الواقع يرجع لبنت مراهقة توفت بحادث سيارة سنة 1987. يعني جينيفر بنت متوفية من 87. اللي سوت هذه الجريمة هذه كلها هي كيمبرلي، البنت المفقودة من 2004. تخيلوا سوت جريمة باسم مستعار لبنت متوفية وعايشة على هذا الشيء. فالسؤال ليش كيمبرلي سوت هالشيء؟ وين كانت كل هالفترة من 2004 ل 2018 لما سوت هالجريمة؟ الفترة هذه طويلة، وين كانت؟ شو تسوي؟ في الواقع كيمبرلي هربت بإرادتها كل هالسنوات، وجينيفر ما كان إلا اسم مستعار استخدمته. واتضح كذلك ان كيمبرلي استخدمت حوالي 24 اسم مزيف مستعار، وعاشت في 33 مدينة و14 ولاية. تخيلوا معاي كانت كيمبرلي تروح تزور المقابر وتختار أسامي مستعارة لها من أسامي الميتين، فاسم جينيفر أخذته من أحد المقابر وعاشت عليه. واللي ساعدها كل هالفترة هو ذكائها في التنكر وتغيير مظهرها. كان في خزانتها 6 بواريك شعر مستعار بألوان وقصات مختلفة، وكانت تشتغل بوظائف متعددة في أماكن مختلفة بأسماء مختلفة كذلك. وهم كان عندها رخصة قيادة باسم مزيف، وما حد قدر يصيدها طول هالسنوات. شخص واحد فقط اعترض طريقها، واللي هي كانت للأسف جولين. تقول مديرة الصالون أن علاقة كيمبرلي وجولين كانت متوترة، كان دائما يدور بينهم نقاشات حادة بين فترة وفترة. وبالرغم من أن كيمبرلي توظفت في الصالون لمدة 2 شهر، إلا أن جولين كانت تحس أن في وراها شيء غريب، وشيء مو بس غريب، شيء كبير. فتقول مديرة الصالون فيكي أن جولين كلمتها كذا مرة وكانت تشك بجينيفر، وقالت أن وضعها غريب، دائما تغير شكلها وتلبس باروكة. ولما أسألها تقول أنها تحاول تهرب من زوجها السابق. وهم بعد كذلك جولين قالت لزميلة أخرى معاهم بالصالون إنها ناوية تبحث عن ماضي جينيفر وتعرف شنو مخبية. ومن الواضح إن كيمبرلي اللي هي جينيفر بالصالون تضايقت وخافت إن ممكن جولين تعرف عنها شيء، ولهالسبب قررت إنها تتخلص منها. كانت كيمبرلي تتصل بالمديرة وتشكيلها عن جولين، تقول ان جولين تتأخر ما تجي الصالون مبكر، ومرات كانت تقول ان جولين قاعد تسرق من خزانة الفلوس مالت الصالون. لكن المديرة تقول ان لما تشيكت على الفلوس ما لقيت ولا شيء ناقص. وهذا يوصلنا ان كيمبرلي كانت تحاول تتخلص من جولين بأي طريقة، الى ان جاء اليوم اللي استغلت فرصتها وانهت حياة جولين للأبد، ذبحتها. في شيء آخر أثبت تورط كيمبرلي، واللي هو سجل البحث اللي بتلفونها. سجل البحث احتوى على عمليات بحث مريبة قبل لا تصير الجريمة، مثلا زميل العمل المجرم، كيف تخفي جثة، لا جثة لا جريمة، قائمة القتلة المتسلسلين من النساء، الشيطان، الساحرة، أشياء غريبة. وبعد اختفاء جولين اتضح أنها بحثت عن اسمها الأخير اللي هو كامينغز 457 مرة. كانت تبي تعرف لو أن الشرطة قدرت توصل للجثة أو لا، لكن للأسف بعد فرز أكثر من 6 مليون رطل من النفايات أعلنت الشرطة الفيدرالية أنها لقت آثار مهمة لجولين، بس للأسف ما لقوا جثتها. أكيد الحين بتتساءلون شنو الشيء اللي كانت كيمبرلي تهرب منه كل هالسنوات؟ هالسؤال نفسه وجهته المحكمة لها، وكان ردها الوحيد هو إنها قاعدة تحاول إنها تهرب من زوجها السابق. لكن المفاجأة لما وصلوا لزوجها السابق وحققوا معاه، قال لهم إنه هو نفسه اللي قاعد يحاول إنه يهرب منها، مو هي اللي تهرب منه، وإنه ما يتتبعها أصلا نهائيا ولا يعرف أخبارها حتى قبل اختفائها بفترة، فشيء غريب. فهني استجوبوا الشرطة والدة كيمبرلي وسألوها عن سبب هروب بنتها. كانت الأم حيل مستاءة وهي تتكلم، وقالت لهم اعتقد انها ما حصلت الدعم مني او اهتمام، شنو كان المفروض اسوي؟ ويمكن هربت لهالسبب. المهم بدت الشرطه تبحث اكثر عن ماضي كيمبرلي، واكتشفوا انه كان عندها نوت بوك كاتب بهالنوت بوك اسماء اشخاص واجد، وكانت تكتب اسم امها وتكتب جنب اسم امها شيطانه.
وتكرر هالشيء أكثر من مرة. كانت علاقة كيمبرلي وأمها غير متزنة، وهم من ضمن الأسماء اللي مكتوبة بالنوت بوك هو شخص اسمه تيم بارنز. تيم كان مرتبط بكيمبرلي في التسعينات، وقال للمحققين إنه بيوم كان عازمها عندهم بالبيت وطقته هو وأمه، وهم قال إنه بيوم من الأيام كيمبرلي اقتلت قطته بمسدس. تيم قال إن الكل كان يخاف من كيمبرلي بسبب سلوكها العنيف، وإنه كان لسانها وسخ، تسب وتشتم واجد وتغلط بالكلام. وكذا شخص قال إنها كانت تؤمن بمعتقدات غريبة، مثل إنه لازم نقتل الأشخاص المدمنين على المخدرات عشان نقدم هدف إنساني، كذي هي بكيفها. وهم لاحظوا الشرطة اسم متكرر بالنوت بوك مالها، واللي هو كريستوفر كورت إلين، رمزت له بثلاث أحرف KCA. تقول إحدى صديقات كيمبرلي القدامى إنها الاسم يرجع لأحد الأشخاص اللي ارتبطت فيهم كيمبرلي في شبابها. وبعد ما بحثوا الشرطة عنه لقوا الشرطة إن كريستوفر أساسا ميت، مات، لكن ما عرفوا شلون الطريقة اللي مات فيها أو شنو اللي صار له بأيامه الأخيرة. حالة وفاة ثانية غامضة، كانوا المحققين يبحثون فيها عن مرة اسمها بارتلي، توفت في نفس المدينة اللي نشأت فيها كيمبرلي، بنسلفانيا. بارتلي كانت زوجة تيم حبيب كيمبرلي السابق. والجدير بالذكر ان هي وتيم وابنهم كانوا مدرجين تحت قائمة الاسماء اللي موجودة بالنوت بوك مالت كيمبرلي. ما ندري بالضبط هدف كيمبرلي من كتابة هالاسماء، لكنها كانت تكتب اشياء غريبة بمذكرتها، وتكرر اسم شيطان وساحرة كثير في المذكرة. قبل المحاكمة كيمبرلي كانت تتكلم مع محاميها في مواضيع غريبة، كانت تتكلم عن جورج واشنطن وعن بعض الكتب الدينية اللي قرأتها وعن المنظمات السرية وعن اشياء ما تخص قضيتها. واثناء دخولها لصالة المحكمة بدت تصرخ بشكل هستيري، لدرجة ان القاضي طلب من محاميها انه ياخذها ويطلع برا، وحاول المحامي انه يكلمها بس استمرت بالصراخ. فلاحظ القاضي سلوك كيمبرلي الغريب والغير متزن، وقرر يعرضها على اثنين من دكاترة الطب النفسي. احد الاطباء قال ان كيمبرلي اثناء حديثها معاه كانت تتكلم بمواضيع ثانية كأنها بمكان ثاني، وشخص حالتها بانها تعاني من اضطرابات شخصية واضطراب وهمي ومشاكل نفسية كبيرة، وان عندها بعض الاوهام وجنون العظمة، وكانت حيل معصبة وهو يتكلم معاها، لدرجة ان انهت الجلسة بنص ساعة. وفي دكتور اسمه جراندي هو مستشار مهني مرخص للصحة العقلية، هالدكتور اعترض على هالتحليل اللي حلل الدكتور الاول، وقال ان من الغريب انه يصير تشخيص لحالة بنص ساعة. نص ساعة ما يمديها تعرفك شنو عندها. وبالنسبة للاضطرابات الشخصية عندنا 10 انواع، فاي نوع من هالانواع هذه تعاني منه كيمبرلي، ما يصير تقول اضطرابات شخصية وخلاص. وهم قال ان كيمبرلي كانت جدا محترفة في جرائمها، كونها قدرت انها تزيف شخصيات متعددة بأسماء متعددة، وهذه تعتبر جريمة كذلك. فطول هالسنين هذه زيفت هالشخصيات هذه المتعددة بأسماء مختلفة وتتخلص من جثة كاملة، مو شيء بسيط. هني الأطباء ما يقدرون يفرقون بين المريض بمرض عقلي أو نفسي وبين اللي يحاول يمثل هالشيء علشان يبرئ نفسه. بنفس الوقت ممكن تكون مريضة فعلا وفي نفس الوقت متلاعبة. ولكن على أي حال قرر القاضي سنة 2019 أن كيمبرلي غير مؤهلة للمحاكمة بسبب مرضها النفسي، وتم حبسها وإعطائها الأدوية، لأن حسب كلام طبيبها أنها ممكن تكون مؤهلة للمحاكمة إذا استمرت على العلاج. وأثناء تواجد كيمبرلي بالسجن، سجن المصحة، قالت إحدى السجينات إن كيمبرلي تحاول إنها تنتحر، وكانت تتناقش معاها في الإنجيل وتحاول تلقى ثغرة تبيح لها الانتحار عشان تقول إن أبي أنتحر وأدخل الجنة. وكان لها تصرفات غريبة ومزعجة للسجينات وأيضا الحراس. بعد كذلك كانوا الحراس تأذون من كيمبرلي ويقولون إنها كانت تصرخ بالزنزانة وترمي عليهم الوسخ، وهم كانت تسبهم وتغلط عليهم. من الواضح إن حالة كيمبرلي كانت حيل سيئة، وحتى حالتها الصحية تدهورت بشكل كبير بعد ما أضربت عن الطعام، وخسرت من وزنها حوالي 45 كيلو. وآخر تحديث لها القضية بعد مرور 2 سنين على العلاج، في شهر يونيو الماضي قرر القاضي أخيرا أن كيمبرلي مؤهلة للمحاكمة، وحاليا تتم محاكمتها. في آخر جلسة لها كانت كيمبرلي تجلس على كرسي متحرك بعد ما تدهورت حالتها الصحية حيل، والجدير بالذكر أنها ما اعترفت بجريمتها، وإلى الآن تحاول تبين للقاضي أنها غير مؤهلة للمحاكمة، وتتكلم وتتصرف بأسلوب غريب وكأنها ما زالت غير مؤهلة. ولكن القاضي عرف أن هذا مجرد تلاعب منها. وعلى أي حال كيمبرلي هي مجرمة خطيرة، حرمت 3 أطفال من أمهم واقتلتها بدون أي ذنب. قضيتها كانت غريبة ومثيرة للتساؤلات، فأتمنى أسمع آراءكم كلكم بهالقصة وتحليلكم الشخصي لحالة كيمبر. فبس لهنا يوصل لنهاية مقطع اليوم. إذا عجبكم مقطع اليوم لا تنسون تسوون لايك، تنشرون المقطع بكل مكان إذا حابين تدعموني، ويعطيكم ألف عافية واللي جاي أحسن.